السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في حصة جديدة وفيديو جديدة. نتمنى انكم تكونوا كما العادة بخير وعلى خير اون فورم وانتم تتحضروا لي فيديو ديالي. الا كانوا الاباء والامهات نقول لكم مرحبا بكم. نتمنى انني نكون كنقدم لكم مساعدة باش تعاونوا حتى نتوما والوليدات ديالكم. الا كانوا الوليدات اللي تيتفرجوا فيا مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا غاديين مع الدروس ديالكم، وراه ما بقى والو ان شاء الله الفروض ديال الدورة الثانية. نتمنى لكم كاملين ان شاء الله النجاح يا ربي. يلا نبداو على بركة الله. عندنا لا باج 122 123 و 124، يعني 122 123 124. دائما من الكتاب ديال ميزابرونتيساج اون فرونسي ديال 3 اني. نبداو على بركة الله. عندنا هنا لو تكست لو بوتيي 2. شفنا لو بوتيي 1، دابا غنشوفوا لو بوتيي 2، يعني الجزء الثاني تاع هاد الميتي هذا. لو بوتيي façonne l'argile à la main pour avoir la forme voulue. نتمنى نكون تنقرا يعني قياس اللي غاديين معايا. انا نعاود. لو potier façonne l'argile à la main pour avoir la forme voulue. Sur des étagères en bois, on trouve des bols de toutes les couleurs, des assiettes décorées de tout genre de motifs, des tagines disposées devant son atelier, des vases en céramique, des saladiers et des soupières. Dans le four à bois qui se trouve à côté de son atelier de travail, il met tous ses articles à cuire. Après la cuisson, il passe au polissage et au vernissage pour embellir ses œuvres. Voilà, نشرحوها. Donc le potier façonne l'argile à la main pour avoir la forme voulue. يعني انا لو بوتي صافي عرفنا هو الخزاف، وداك اللي كيصاوب الفخار. فاسون يعني يشكل، كيشكل داك الطينه ولا داك العجينه اللي عنده، اولا داك الخليط ديال الطين والماء تيشكلوه بيديه. الاما تيشكلوه بيديه باش يدير فيه الشكل اللي بغا. sur des étagères en bois، يعني لي زيتاجير كما كنقولوا نيت بالدارجه. لي زيتاجير هما رفوفه، طاجيرات. كاين اللي تيقول طاجيرات وكيقول لي زيتاجير. اون بوا ديال الخشب. اون تروف تلقاو، يعني كيحط فيه هادشي، هاد لي زيتاجير كيحط فيه دي بول، لي بول بحال الزلايف هادو. دو توت لي كولور، يعني من جميع الالوان. دي زاسييت، هادو طباصل. ديكوري دو تو جون دو موتيف، تا هما مزوقين بجميع انواع لي موتيف. الرشمه، عرفتي الموتيف بحال قلنا الرشمه بالدارج، الرشومات مرشومين. داك الزواق اللي تيرسم فيه. دي طاجين، هو هذا عرفناه. دي طاجين ديبوزي دوفون سون اتولي، يعني تيحطهم برا ديال لاتولي ديالو. داك الطواجن تيحطهم برا ديال l'atelier ou le mahal ديالو. Des vases en céramique, des saladiers et des soupières. الفاز هما الفيزان كما تنقولوا. السالاديي هي بحال هذيك فاش تخلطهم، بحال شي السالاديي كتكون كبيره على الزلافه، بحال شي بانيو، بحال شي السالاديي. المهم فاش كنخلطوا سالادي. يدي سوبيير كما تنقولوا بالدارجه هي السوبيره. Dans le four à bois qui se trouve à côté de son atelier de travail. Dans le four يعني le four هو الفران ديال الخشب اللي كاين اكوتي، يعني بجانب المحل ديالو لاتوليي. il met tous ses articles à cuire. حنا كنعرفوا انه الخزاف ملي تيصاوب دوك الاشكال ديال الطين، قلت لكم من الحصه الفايته انه تيديرهم في الفران باش يقبطوا راسهم مزيان. كتشوفوهم كيشد داكشي وتيديروه في داك الفرارن باش يشدوا مزيان في راسهم.
اذا il passe après la cuisson يعني من بعد ما كيتطبخوا كيجيبهم اش كيدير من بعد il passe au polissage et au vernissage pour embellir ses œuvres يعني من بعد صافي تيقادهم باش كيصبغهم وتيحكهم وتيصبغهم وتيفيرنيهم وتيزوقهم وباش يكونوا واجدين يحطهم عاوتاني. دونك كان هذا هو لو تكست، نتمنى يكون واضح. نمشيو دابا لي زيكزيرسيس. ريبون او كيسيون. هاد لي كيسيون هادو لي ريبونس تاعهم، لي ريبونس هما الاجوبه كاينين في التكست. Quels sont les ustensiles que fabrique le potier? ألصقوا هادي لي زوستونسيل هما بحال قلنا المعين. شنو هما المعينات اللي كيقاد لو بوتي؟ الا شنو هما، ولا نقول لكم بطريقه اخرى شنو هما لي زوبجي اللي تيقاد، شنو هما الاشياء اللي تيقاد. راه تذكروا تما بزاف تبارك الله. ها هما كاينه بول، اسيت، طاجين، سالاديي، سوبيير، فاز. دونك دي بول، دي اسيت، دي طاجين وهكذا. انا درت لكم غير هادو. ب où met-il ces objets pour les cuire؟ كوير هي كيطبخهم. اش كيطبخهم؟ زعما كيطيبهم ياكلهم، انما تيديرهم فاش كيديرهم او فين كيديرهم هاد لي زوبجي هادو؟ فاش كيديرهم باش يطيبوا، يعني باش كيشدوا في راسهم فاش. تري بيان. il les met dans le four. لو فور في الفران، داك الفرن ديال اون بوا اللي عنده لو فور اون بوا. سي بون. où sont disposer les bols et les vases. Les bols et les vases فين كيحطوهم؟ donc sur des étagères. sur ces étagères ولا نقولوا devant l'atelier، يعني برات l'atelier ديالو. كيف الجواب اللي درتو راه صحيح. sur les étagères en bois كاينه في التكست، ها هي دي، ها هي sur des étagères en bois ولا devant son atelier. كيف صافي. المهم تكونوا فاهمين. اغلب الاحيان كنبغيكم تكونوا فاهمين السؤال باش نتوما الجواب ملي كتكون كتقول شي جواب خصك تقتنع به. حتى ملي كيكون معك شي مثلا ملي كتهضر مع الاساتذه ولا مع الاصدقاء ديالك تقنعهم. وي راه فين كاينين هما كاينين سور لي زيتاجير، راه كاينه في التكست انهم سور لي زيتاجير ولا قدام لاتولي. سي بون. شو دابا جو لي اي جيكري. 2 mets les syllabes dans l'ordre pour lire et écrire les mots. دونك عندنا هنا لي سيلاب، واحد الكلمه هي مخربقه، هما لي سيلاب ديال هنا ولكن مخربقين. حنا غنقادوها غنكتبوها وغنقراوها. درتو هاد التمرين باش تديروا معايا تصحيح ولا مازال؟ الا مازال ما درتوش وقفوا الفيديو سيروا تديروا ورجعوا باش نديروا تصحيح. يلا. بروميير مو ان طاجين. طاجين. برافو، ان طاجين. الاخرى ان سالاديي. Très bien, un saladier. الأخرى le vernissage. le vernissage تا هي كاينه في التكست، هادو كلهم كاينين في التكست. ثم 3 لي فراز. هنا لي يعني غير غادي نقراو. يلا قراو معايا. le potier façonne l'argile. le potier façonne l'argile. il fabrique des tagines et des bols. Il fabrique des tagines et des bols. Ensuite, il passe au vernissage. Ensuite, il passe au vernissage. Très bien. نتمنى تكونوا قريتوا معايا. ماشي كنقرا بوحدي، زعما تنقرا بحال راكم معايا وكتعاودوا مورايا هكا كنتخيلكم. ما تخلونيش كنهضر بوحدي. يلا نمشيو ل 4. écris les mots dictés par ton enseignante. هنايا ديكتي، هنا ما ديما ندير معكم انا عرفتي علاش؟ حيت نتوما ما معاياش. اما هاد السؤال هذا شنو المعنى ديالو؟ انه في القسم الاستاذ اولا الاستاذه ديالكم غادي يقولوا لكم شي كلمات 2 ولا 3 وانتم غتكتبوهم بحال الديكتي، بحال الشكل ديال الديكتي، بحال الاملاء بالعربيه. غايقولها لك بلا ما تشوفها وانتم غتكتبوها هنايا 2 ولا 3 على حساب كل استاذ شحال غادي يختار لكم من كلمه. صافي ندوزو الصفحه الاخرى. يلا.
je lis et j'écris. Écris les mots avec les syllabes données. Voilà. Donc ها هما les syllabes غادي نديرو des mots. واصلا وراونا لي فوطو غيجيونا ساهلين. دونك كاسكو سي هذه هي اللي كنت كنشرح قبيله ما عرفت كيفاش نقولها لكم. هي هذه ان سالاديي. هو هذا السالاديي. كاين اللي كيقول بول كاين اللي يقول سالاديي. سالاديي كتكون شويه كبيره. ان سالاديي. سا فين هي سا لا دي كلهم جبناهم حطيناهم هنا. هذا كنا تنعرفوه. ان طاجين. فوالا هي طاجين. طاجين. تري بيان مزيان. نمشيو لستة. بار l'intrus dans chaque liste. l'intrus هو الدخيل. هو داك اللي ماشي مع صحابو. هذا كنقولوا شي كلمات كلهم كيف كتلقاه هو داخل بيناتهم مزاحم معاهم ما كيجيهم حتى حاجه. بحال هكا المعنى ديال هذا السؤال. باغ هي نضربوا عليه نشطبوا عليه. انا نقرا لكم غتفهموا من هنا. اسمعوا مزيان. assiette voiture bol soupière. انا نشرح لكم كلمات وما دغيا غتعرفوا شكون هي الكلمه اللي غنضربوا عليها. اسيت هما الطباسل. فواتور هي الطوموبيل. السياره. بول هي الزلافه. سوبيير هي السوبيره. دونك شكون هي الكلمه اللي جايه بيناتهم؟ فوالا هي الفواتور الطوموبيل. اش كدير بين الماين؟ اسيت وبول وسوبيير هما اللي راهم كيف. دونك ليفر كايي انيمال journal. Quel est le mot qu'on va barrer? Très bien, c'est animal parce que livre, cahier, journal, الكتاب والدفتر والجريدة كلهم بحال كلهم أشياء ورقية. animal هذا اللي ضربنا عليه حيوان. ما عندهم يدير الحيوان هنايا بيناتهم. شوفوا الأخرى. potier, four, argile, fleur. poterie, four, argile, fleur. درك كمينة وحدة. on va barrer. Très bien, fleur. Donc on va passer. Mets les mots en ordre pour construire une phrase et écris-la. Voilà بحال ديما عندنا واحد لا فراز مخربقة هنايا نعاودو نكتبوها. الابوستروف فاسون بوتيي ارجيل لو. هذه الكلمه الاولى اللي كاينه في التكست. عرفتوها؟ هي اول كتاب قدامي. هي لو بوتيي فاسون لارجيل. هي لو بوتيي فاسون لارجيل. ديما ملي كنتو كتقراو التكست مع دابا ان شاء الله من دابا تيسالي العام تولي تقراو لي التكست ديما ردوا ليهم البال. راه فيهم تيكونوا لي زيكزيرسيس منهم كتقدروا تصاوبوا ليكزيرسيس يكون كله صحيح. B passe au il vernissage. هذه جات في الاخر تقريبا. شفت في الاخر. هذيك في الاول تاع التكست هذه في الاخر. دونك il passe au vernissage. très bien مزيان برافو عليكم. راكم غاديين مزيان. 8 complète les phrases avec le mythique qui convient. هذا زوين بحالكم. دونك عندنا هنايا حنا غادي نكتبوا المهنه. هنا شنو كيدير صاحب المهنه؟ مثلا هنايا il coiffe les cheveux. سيتا. شكون اللي كواف لي شيفو؟ كواف لي شيفو كان يمكن الاغلبيه يعرفوها. المهم اللي ما عرفهاش كواف لي شيفو هي تيقاد الشعر. شكون هذا اللي تيقاد الشعر؟ سيتا كوافور. تري بيان. il fabrique des soupières et des bols. هذا ساهل حيت هو اللي كنقراو دابا. il fabrique des soupières et des bols. داك اللي كيصاوب السوبيرات والزلايف. سيتا بوتيي. تري بيان. il rabote le bois. لو هو الخشب. شكون اللي تيخدم بالخشب؟ سي ان مينويزي. هو النجار. تري بيان. لو مينويزي هو النجار. برافو. ثم il cultive la terre. la terre هي الارض. من يحرث الارض؟ سي ان cultivateur. تري بيان مزيان. دونك هنايا حنا صاوبنا التمرين وفي نفس الوقت عرفنا 4 المهن. كوافور بوتيي مينويزيي او كولتيفاتور. الكوافور هو الكوافور. البوتي هو الخزاف.
من ويزين النجار كولتيفاتور الفلاح. نمشيو للصفحة الأخرى. Je produis. Coche ce qui convient pour chaque phrase. Et écris-la. دونك عندنا لا فراز هي كتبدا ياك، وغنختاروا شكون فيهم الكمالة ديالها الصحيحة، نديروا ليها علامة ونعاودوا نكتبوها هنايا. صافي يلا. لا ليبرير فون. لا ليبرير، عقلتوا على ليبرير؟ درتها لكم في واحد لا فيديو ديال الحوار، ما كانش فيه الحوار ديال لا كومونيكاسيون. ها ليبرير هي ديك اللي كتكون في المكتبه. دوكا شنو كتبيع؟ فون. فون هي تتبيع. واش دي بيجو؟ دي بيجو هما المجوهرات والحلي، الخواتم والدمالج وداكشي. ولا دي ليفر؟ دي ليفر هما الكتوبه. تري بيان، دي ليفر، برافو عليكم. دونك لا ليبرير فون دي ليفر. مزيان. ب لو تايور كو. لو تايور هو الخياط. مزيان. كو يخيط. ماذا يخيط؟ دي فيتمون ولا دي كارطابل؟ تري بيان، دي فيتمون، الملابس. برافو. دونك لو تايور كو دي فيتمون. مزيان. ثم لو دكتور اكزامين. لو دكتور هذه ساهله، هذه تعرفوها. لو دكتور اكزامين. اكزامين هي يفحص. اذا الدكتور شنو كيفحص؟ واش لا فواتور ولا لو مالاد؟ مزيان. دونك لو مالاد. لو دكتور اكزامين لو مالاد. الطبيب ما تيفحص السياره. شكون تيفحص السياره؟ شكون؟ لو ميكانيسيان. تري بيان، مزيان. دونك بالنسبه لهاد الجهه هادي ديال اكري سو كو ديكت طون اونسينيون، اصلا ها هي كاينه هنا واحد الودينه. شنو المعنى ديالها؟ ديال ان هنا حتى هو فيه الديكتي. يعني غادي في القسم ديالكم غادي تقول لكم الاستاذه ديالكم ولا الاستاذ ديالكم اشنو غتكتبوا ديكتي وانتم غتكتبوا. يعني في الدار ما ديروا فيه حتى حاجه، غير هو تضربوا في الدار على كلمات تختاروهم. وهذا هو صافي، وصلنا للنهايه ديال الفيديو. ما عقلتش كاع واش نساليت. يلا نتمنى انكم تكونوا بخير واستفدتوا معايا كما العاده، ونقول لكم او revoir.